قالت لك دابا الدور هو انه قالت لك هذيك السيدة هذه داري، ها هي دابا هي اللي كدوي معاك هنا، هي هذه هي الكاميرا وانت غدوي معاها. سير اللهم يسر. كيفاش دابا مثلا قالت لك شوف. المرأة قالت لي دابا انت داري. انا عطاك ال télécommande، بحال دابا انت كنتي مريح كتفرج في التلفازه ياك، وشاد شي لعيبة بحال هكا وجات وقالت لك هذه داري. نتايا كراجل شوف انت كيفاش بغيتي تلعب، يا غتلعب داك الراجل فهمتي، داك الراجل راك تما، ولا غتلعب داك الراجل اللي بنفسك ما ترضاش تقول لك فهمتي ما تدوش. هاك نبداو بلقطة ديال الفيلم. ان شاء الله. مرحبا مرحبا. انا شوف انا نجلس غير ها انت. شوف انا نجلس بحال شي لا، مخرج. تقدر مثلا تلعب معايا وانت راجل، ولكن تعطيني غير الكلام. يعني غير من البعيد. غير من بعيد، غير الكلام صافي. راه مثلا جات هي بغات télécommande، غنتناقروا شوية، غتقول لي راه داري، فهمتي؟ ماشي مشكل، غير نحاول ندوي شوية بالجد. علاش؟ حيت الميكرو بعيد شوية. فهمتك. ماشي مشكل. فهمت. هاني الدراري عندنا واحد التصفيقات، تقول لهم تصفيقات بعدا قبل ما نبداو هاد السنة هادي. تصفيقات الله يجازيكم بخير. تصفيقات الله يجازيكم باش بالخير. تكون séquence حارة. حارة، فهمتي، خاص راكم تما الدراري. تبارك OK. الله عليكم. تبارك الله عليكم، تحياتي. ومن بعد ان شاء الله غادي الا بغى السيد انس غادي نطلعوا الناس يتكلموا معايا، اللي بغى يهضر معايا مرحبا. مزيانة، اللي ما واعرة. بغاش ما واعرة كاينش هادي. مشكل. واعرة. اللي تيعرفني راه غيهضر معايا. اللي ما مرحبا. كيعرفكش ما ما كاينش مشكل، صافي. عادي. ماشي مشكل. واش شريف؟ صافي نبداو. مرحبا. اكسيون. واش شريف؟ نعم. ما تعطيناش ديك ال télécommande، ما عييتيش من الكره؟ تنتفرج دابا، ما مساليش. كيفاش ما مساليش؟ راك في داري. كيفاش دارك؟ راك ساكن عندي. واش انا فيما تنهضر معاك تقول لي داري؟ ما كتغوتش عليا في داري. لا لا ما تنغوتش عليك، ولكن كون كانت داري حتى انا راه ما غنديرش لك بحال هكا. وهي كون كنتي راجل ومشيتي تخدم. واش هاد الهضرة هادي؟ وراه هضرة قلت ما لك غير هضرة داكشي ما اللي كاين، انا ما قلت لك حتى شي حاجة ديال العيب. المشكل هادي. عطيني ال télécommande ما غنشربش، سامحيني الله يرضي عليك. الا ما سامحش لك انا ما كاينش سامحيني. ما غيسمحش لك حتى سيدي ربي على هادشي اللي دايرة. والله الا واعر. علاش الدراري خصني، والله ما خصنيش نضحك، ما خصنيش، ما خصنيش. لا، نعاودو ال scène، نعاودوها اعاده. صعيب اصاحبي ما تضحكش في وسط السينة. لا، دابا التمثيل في شكال. لا، حيت دابا مثلا الا وقعتي في نيت في التمثيل وضحكتي. خسرتي كلشي. خسرتي كلشي. لا صافي، ما ان شاء الله ما نضحكوش دابا. اكسيون. وهذاك الراجل. نعم. وما عييتيش الكره بالليل بالنهار، قهرتينا. اش غنديرو؟ كاين ما يدار، الزنقة خاوية. اشنو من قبيلة وانا في قهوة عييت، لما نجي لداري. وتفرجتي في القهوة في الكره، جي هنا للدار عندنا تلفازه وحده، كون كسيادك ونوض جيب لنا جوج ديال التلفازات، وحده نديروها في بيت النعاس وحده نديروها في الصالون، وها حنا قاسمين المشكل. ما باغي تخدم، ما باغي تردم، ما باغي تتقدى، الثلاجة خاوية. عييت انا عييت. عييتي؟ سيري تركدي. عييتي، اش بغيت ندير لك انا؟ نحك لك راسك تنعسي. اسمح لي جاتني appel. مرحبا. كيعيط لك مول الخدمة. الو. راه ديك ال télécommande الهن. وما غتجاوبش السيد. لا جاي. جاي نوم. ياك ماشي دريه هادي. لا. مخبيه عليا. انا جاي. الو. لا، خدام. صافي. لا، لا. راه تنسمعك. صافي. أنا في المعارف. مع من كنتي كدوي؟ مع الدري صاحبي. ما باين عليك حالة صاحبك. شنو؟ المهم سمعني. دير هذاك يتشارجا. دخلت في الدور انا كاع. اسمح لي يا خويا، دير لي هذه تشارج. يلا السيد شوف شعره شحال كبير وقلنا ليه. يعني حنا شوف التمثيل هو هذا، خاصك تقلد الدور. دابا جا فيا دور انا اش ندير؟ كان عيا normalement دوي مع المخرج. مرحبا المخرج، ولكن دابا ما تحكماتش على الدور، ماشي مشكل. هو راه هادشي هو اللي قلنا، فهمتيني؟ قلنا يعني الا كان شي دور ماشي هو هذاك تقدر تقول لا ماشي. شوف حنا دابا حنا التمثيل ما تنكونش بحال هكا، ماشي مشكل. دابا شوف حنايا شوف هادشي راك عارف، حنا دابا راه هادشي مطلعين، فهمتي؟ عادي ما كاينش. المهم اسمع، دابا حنا بغينا دابا ندخلوا دابا في الدور. واش شريف؟ واش شريف؟ نعم. راه من نهار جيتي للدار ما كدير حتى شي حاجة، عييت انا، j'en ai marre، خرج عليا داري. j'en ai marre نجات عتابو. واسمعني نقول لك حاجة وحده، هضره ما نعاودهاش. عندك حتى 12 الليل ان شاء الله تخرج. انا صافي. ياك ما باغي تجيبي صاحبك؟ راه هادشي اللي بان ليا انا. مالك زيزنتي؟ وهذه هضره تقولها ليا؟ ايوا راه فين هي العشرة؟ فين هي المودة؟ فين هي الرحمة؟ العشرة نخرج انا مع 12. مالي لاعب بلاي. لاعب نص ساعة. موال.